ده بيفوت جمل لأي حد ما يعرفش قيمتنا، لأي حد بيستغلنا ويبتزنا وممكن ما يكونش شايفنا في حياته. هو الخسران، انت الخسران، اللي بيستغنى واللي بيبيع هو خسرنا، خسر جدعنتنا، خسر ارتباطنا، خسر حنيتنا. اوعى تزعل على حد قرر ان هو يمشي، لا بالعكس، ده ربنا بينور بصيرتك وبيكشف حقيقة كل الناس اللي موجودة حواليك. الناس الكويسة بتكمل في حياتك، وربنا دايما بيبعد عننا المؤذيين المستغلين والمبتزين. كل واحد يخلي باله من نفسه.